السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم مشاهدي قناة مرجع العلم. اليوم بإذن الله تعالى أقدم لكم هذه الوصفة التي أستعملها أنا شخصيا، وصفة طبيعية مجربة لعلاج السعال بأنواعه، الكحة، وتعالج نزلات البرد، طاردة ومخرجة للبلغم، أيضا تنقي الصدر والجهاز التنفسي، فعالة جدا بالتخلص من الربو بصفة نهائية بإذن الله تعالى. كما أنها تعالج التهاب وتقيح اللوزتين والحمى، مقوية للمناعة وتقلل من الفيروسات، وخاصة فيروسات الجهاز التنفسي. كما أنها مكوناتها طبيعية وتستعمل بشكل آمن للكبار والصغار والحوامل والرضع. مكوناتها طبيعية، شاهدوا: عصارة الصنوبر، الخطمي، حشيشة السعال، البنفسج، شقائق النعمان، الخباز، النعناع. أيضا أعطوها بشكل آمن لصغاركم، أنا أعطيها لأولادي. اسم هذه الوصفة أو الدواء عسل الوسيلة. يباع عند محلات الإخوة اللي يبيعوا الأقمصة والسواك والعطور. شاهدوا، طبيعي 100%، مكون من 7 نباتات طبيعية. مكان الصنع الجزائر. يعالج السعال، أنا شخصيا أستعمله منذ سنوات، أفضل من الأدوية التي تباع في الصيدليات المملوءة بالكيماويات. إن شاء الله كنت قد أفدتكم إخوتي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.